من علوم الجو اللي مشجعة لنهاية أسبوع جميلة لطلعاتنا وروحاتنا ورداتنا، وبما أن نحن أيضا على نهاية الأسبوع تبدأ معنا مشاريع لقاءات الأسرة والأهل للتقضي وتوفير حاجيات ولوازم البيت من ماكلة وغيرها، وهذا يخلي عندنا وقت نتفقد ونختار براحتنا المنتجات الصحية والطبيعية وأيضا المحلية. الزميلة نور المنصوري موجودة من الصبح، يا حليلها من غبشة هناك في ساحة المزروعة، وتاخذنا في جولة نتعرف فيها على منتجات الموسم والأسعار. الكلمة عندك نور، صبحك الله بالخير. صبحت الله بالنور والسرور يا حصة، وصبحكم الله بالخير مشاهدينا ومستمعينا الكرام. نفس ما قالت اختي حصة، انا اليوم في المزروعه عشان اشوف احوال المنتجات القطرية من اسعار وثمار قطفه وتنزيلها، وهذا الامور كلها بيعرفنا عليها اخوي عبد الرحمن السليطي، مشرف عام المزروعه. يا هلا ومرحبا فيك. يا هلا ومرحبتين اختي. اخوي، اذا بنتكلم عن المنتجات القطرية، تفضل معي. طبعا تختلف من موسم لموسم. زين، هناك في منتجات تقل في الشهور اللي طافت فتزيد في هالشهور، خلينا نتكلم عنها. بالنسبة لبداية 11 و12 انتاج خفيف، يزيد الانتاج في شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 و4، وتبدا تناقص في شهر 5. حلو، اذا بنتكلم في ايضا منتجات مستورده، لكن خلينا نتكلم عن آلية الأسعار بين المستوردة والمحلية. المحلية أغلى، هني ما عندنا أي شيء مستورد، كل اللي عندنا هني محلي، وحتى الأسعار تنزل مع الوقت يعني. يعني انخفض جميع الأسعار، بدأت تخافض وبعد بتنزل مع الأشهر القادمة. زين، وإذا بنتكلم عن المنتجات، خلينا نتكلم عن المنتجات الورقية والنواشف. الورقية كلها متواجدة، يعني جميع انواع الورقيات، والباقي موجود بعد وبكثرة، يعني بزيادة. زين، هل الطعم يختلف؟ الطعم اكيد يختلف لانه فريش، مش مخزن ولا داخل ثلاجات ولا شيء، على طول يقطفونه وعلى طول على البيع. زين، انا اللي عرفته طبعا من قوانين المزروعه ان هناك حماية المستهلك يوميا، يعني يوم الخميس والجمعة والسبت تمر عليكم وتحط لكم الاسعار. اقل من حماية المستهلك، يعني حماية المستهلك ويانا تعاون معاهم، وكل حاجة يعني ضابطينها، واقل من حماية المستهلك بعد. زين، يعني في رقابه يومية تمر عليكم. في رقابه يومية على الجودة وعلى النوعية. وبالاضافة انه يعني موجودة نجري عليها اختبارات والاشياء، بالاضافة للنوعيه. نعم. ايه، والاصناف، يعني كل شيء مصنف في درجه اولى وثانيه وثالثه. شلون في درجه اولى وثانيه وثالثه؟ يعني جوده اي شغله لها جوده، لها الدرجة الاولى غير، والدرجة الثانية غير، والدرجة الثالثة غير. زين، شو اللي يفرق بينهم؟ تفرق الحجم، الاحجام، نوعية حجمها. نعم. زين، واذا بنتكلم عن بشكل عام قوانين المزروعه. زين، والله هي الله يسلمك لازم تكون صاحب المزرعة وانتاج المزرعة، بالاضافة ان اي مزرعة انتاجها احنا عليه رقابه اساسا، لازم في عندنا مفتشين يروحون بشكل يومي على المزارع. حلو، يعني مش فقط في المزروعه. لا لا، في كل هذه المزارع احنا عليها رقابه، هل هو انتج هذه الشغلة ولا ما انتجها، يعني اللي جايبها متاكدين انه انتاج المزرعة. نعم. يعني مو بانتاج برا ولا انتاج مزرعة ثانية ولا عليها رقابه. نعم، والعاملين فيها بس المصرح لهم. المصرح لهم واصحاب المزارع، هم اصحاب المزارع اللي في الساحة، اصحاب المزارع، مش التجار، لا اصحاب المزارع، كل واحد يعني من المزرعة مباشرة الى المستهلك. اذا بنتكلم الحين، تكلمنا عن الخضروات والفواكه بشكل عام، ايضا في قسم للاسماك. في قسم للاسماك، اسماك فريش، اسماك من منطقة الشمال من الخور، وفي مشتل، موجود. حلو. وفيه تبع الثروة الحيوانية، بيع حلال، مكسب، مزاد عندنا يوم الجمعة والسبت. نعم. من الساعة 3 العصر للمغرب. حلو. بالاضافة لوجود مخزن بيع اعلاف، اعلاف المدعومه واعلاف غير مدعومة. زين، البيع للجمهور يكون من الساعة كم للساعة كم؟ البيع من الساعة 7 للساعة 5 مساء، من 5. 7 الصبح. نعم. مفتوحين على طول. تسلم اخوي الله يسلمك. عبد الرحمن الله السليطي يسلمك. على هذه المعلومات، ويعطيكم الف عافية على الجهود الله اللي تبذلونها. يعافيك، الله يعافيك، مشكور الله. مشاهدينا ومستمعينا، اليوم وبكره بيكون هناك مهرجان، نفس خلينا نشوف مهرجان الكنار. طبعا الدوحة معروفة من زمان الكنار، سيارة السدر. سيارة السدر طبعا هاي 5 مزارع مسوين هذا القسم اللي يحتفلون بمهرجان الكنار. المعروف في الخليج والعرب أن في بشيرة السدر، ولكن هناك 3 مناطق جايبينها ومطعمينها هني في الدوحة، طبعا كلها منتجات محلية. إذا بنتكلم عن الأنواع، هناك من جنوب شرق آسيا اللي هو التايلندي، جابوا البذرة وطعموها هني عندنا في الدوحة، منها شتلات ومنها تطعيم، وأيضا من القارة الهندية، وعندنا طبعا نفس ما قلت لكم شبه الجزيرة العربية، نفس ما ذكرنا أن تم تطعيمها وزرعها شتلات. وإذا بنتكلم عن نوعيتها وأسعارها، الأسعار جدا بسيطة هناك. هذه الصحارى أنا أشوفها ب15 ريال، هذه ب5 ريال، وما أظن أن الأسعار واجد كثيرة. هذه على 3-4 ريال، جدا حلو. وأيضا يوم السبت بيكون عندهم مهرجان العسل مشاهدينا. إذا نتكلم أكثر عن السمك، السمك في أسعار، طبعا، الصافي الكيلو ب35، والشنعد ب35، والشعري من 8 لين 13 على حسب الحجم، والهامور الكيلو ب40، والزبيدي الكيلو من 30، من 5 لين 35، من 15 لين 35 على حسب بعد الحجم، والقباقب بتتراوح أسعارها من 20 لين 27 على حسب النوع. وفي أيضاً الفسكر ب8 ريال، والقرقفان من 7 لين 10 ريال على حسب الحجم، والبتح ب25 ريال. مشاهدينا، هاي كل شيء كان عندي أنا في المزروعة من خضروات وسمك وأشياء محلية، ألوان جميلة، أشياء جميلة. أرجع لكم خواتي بالاستديو. شكراً، نور، وما قصرتي، وصراحة أنعشتي فيني أنا شخصياً، فكرة السدرة وكنارها. لكن مشاهدينا، إذا بنتكلم بنركز على الخضرة ومنتجاتنا القطرية اللي صارت تنافس المستوردة، طبعاً من حيث الجودة. فرصة لكم أن بالفعل تركزون في مشترياتكم على فواكه وخضرة هذا الموسم. وإذا بناخذ بعد مجموعة من هذه الخضرة وبنروح حق مطعم شموس، بسوق واقف، ونشوف شو الطبخة اللي محضرينها هناك حق هالقطر لريوقهم مع الزميلة حنان. صبحك الله بالخير يا حنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبح عليكم بكل خير مشاهدين ومستمعين قناة الريان، وصبح على زميلتي حصة اللي بالاستديو. مثل ما قلت لكم أنا معاكم من سوق واقف فندق البدع، وبالتحديد مطعم شموس، طبعا على يد قطرية. المطعم طبعا افتتح على يدك أنتي، شمس. شمس القصابي. شمس القصابي اللي معروفة بشموس. بشموس، شاي شموس، نعم. والنعم. طبعا، لو تكلمينا بداية عن افتتاح المطعم، شلون بديتي في افتتاحه وشلون شفتي الإقبال عندك؟ بديت فيه الحمد لله، أول ما أعطوني إياه سويت أشياء مبسطة مثل أكلات شعبية قطرية القديمة التراثية اللي الناس حبوه، والحين ما زال الناس يحبونه يدورون عليه. أنا شفت الإقبال ما شاء الله، من الساعة 8 ولين الليل، لين يمكن واحدة، لين في الليل. ثنتين، نعم. أهل قطر يحبون شيء نقول منهم وفيهم الأكلات اللي هم تعودوا عليها من زمان ولين الحين. يذكرهم طبعاً بالماضي. شيء يفرح، شيء أكيد يفرح الواحد إنه تشوفين إنه مثلاً إنه للحين حابين الأكلات الشعبية، يمكن الحين لها وشوي بالأكلات الوجبات السريعة. نعم. هاي أكلات الشعبية بس ما نقدر نقول لها الأكلات الشعبية على طول، نقول هاي أكل بيت، عبارة إن أنت داش المطبخ وتحضرين حق نفسك. آخر اليوم الزباين يجون المطبخ نفسه في المطعم يختارون على شيء اللي هم يبونه. وشلون تشوفين الأكلات الصحية اللي يختارونها هني في اللي المطعم؟ يختارونها أنا اللي أشياء. سمعته، ما قطع كلامك إلا بالخير، اللي سمعته إنه لو مثلاً سكر خفيف تشيلون السكر، تخففون الملح، تكثرونه. شلون تشوفين يعني الاقبال على الاكل الصحي في المطعم؟ احنا اكلاتنا مثلا الشاي سويناه على سكر خفيف، ضفنا لهم السكر على الطاولة، اللي يرغب بالسكر عالي بيضيفه بروحه، فسوينا لهم سكر معتدل. ففي نفس الوقت مثل ما تقولين واحدة تيجي تطلب تقول انا بيض من غير محاح، عندي كوليسترول، بنسوي لها على طلبها، واحدة تبي بدون ملح، واحدة تبي بدون زيت. احنا نمشي على هي شنو تبي. يعني تعرفين عن المطبخ القطري، الاكلات القطرية يعني. الاكلات القطرية اللي هي اصلا اساسا الاولين ايش كانوا ياكلون؟ ياكلون بلاليط، والحمد لله ما كان لهم مرض ولا شيء، ولا كانوا يعانون من اي مشاكل. عندنا اللوبه اللي هو اللوبه كانوا يتعشون فيه في الليل او يتريقون فيه. اللوبه هاي اكله مثل فاصوليا، الناس يسمونها فاصوليا، يعني بعد هاي شيء صحي. صحي نعم. وعندنا بلاليط هذه، عندنا بلاليط صحي، وسوينا سكر قليل كلش، اللي يحبه يروح يضيف عليه سكر. فالحمد لله سكرنا معتدل ليومك، ما حد طلب عليه سكر زيادة ولا قال لنا قليل، يعني منه وفي السكر ما يزيدونه ولا ينقصونه، اللي يبي له هو معتدل حلو يعني. واليوم ان شاء الله شنو راح تكون طبخنا؟ ان شاء الله انا بسوي لكم نوع من خبز رقاقنا، اللي هو رقاق مثلا هاي خبز تراثي لاصاله في دول الخليج، اللي هو رقاق اصلا بيكون ناشف، بس في رمضان لرمضان الناس كانوا ياكلونه مع الثريد، فخلاص كانوا ينسونه فيها شيء. فهي طورت لهم رقاق، سويت لهم على خلطات اللي في، سويت لهم بالبيض، بيض وشكر على يوم اول كانوا ياكلون منه، وسويت لهم على بيض طماط، على بيض مشروم، على حسب. يعني قبل لو نقول قبل شنو اهالينا كانوا ياكلون الرقاق بوشو يعني خالي ولا لا؟ الرقاق كانوا ياكلون خالي، وكانوا يحطون على بيض ومع الشكر هذه ودهن قطري، هذا هو اللي كان مثل. ايوه هذه. بس الحين احنا طورنا في الرقاق، سوينا على حسب الزبون شنو يبي. ممكن يختار الزبون مثلا بيض مشروم، ممكن يختار بيض طماط، ممكن يختار هاي كذا، يعني ينحط داخل الرقاق ولا لا؟ هذه هو عينه ما في شيء، احنا بنضيف اشياء النكهات اللي انت تبينها داخل. في ناس يبون رجيج وايد، في ناس واحد شخص يبي متين، يعني بيكون هو بعد يعني يقدرون يختارون اذا كان يعني ضعيف ولا متين. اي يبون يعني يقرمش، انت بغيتي يقرمش راح نسوي لك خفيف، لكن هاي سوينا لك بالبيض، هاي راح يكون مع بالبيض. اي نحط على شكر، ممكن نحط على دهن قطري، شنو ترغبين فيه راح نسوي لك. انا اليوم بس سويت لكم على بيض، بيكون عشان خاطر يكون سريع مبسط. مثل ما تشوفون مشاهدينا ان الحين الخبز الرقاق قاعد نسويه بالبيض. بس قبل كانوا ياكلونه خالي بدون بيض، خالي كانوا يحطون على شكر ودهن قطري، كان على يوم اول. بس احنا طورناه، حطينا عليه بيض، حطينا عليه مشروم، حطينا عليه مثلا فلفل، حطينا فيه خضار، بالخضار سوينا بالعسل وجبن. يعني شنو الريوق القطري قبل كان شنو يتكون من وشو؟ يعني كرك، شاي حليب. هو اصلا الكرك اللي الحين داير، لكن احنا من استوينا نعرف بالشاي حليب، شاي حليب قطري، كانوا يحطون فيه هيل، يحطون بهارات، يحطون فيه ساده، يحطون فيه زعفران. الكرك اصلا جاي من المسمى الكرك، بس هو شاي حليب. احنا من استوينا نشرب شاي حليب، يعني سميناه شاي حليب، ما سميناه كرك. احنا حاليا عندنا شاي حليب مو بشاي كرك. يعني هني ما تسوون شاي كرك؟ كرك هو شاي حليب، شاي كرك هو اسمه يعني شاي حليب، بس الهنود يوم الطباخين يعني الطباخين وذلك اللي يو سموه على اسم اللي هم يبونه. احنا عندنا اكثر من نوع، ممكن احنا نلفه، ممكن احنا نسوي لك بطريقة حلوة، يعني الطريقة اللي انت تبينه. هاي بيكون رقاق قطري على طريقه متطورة، بنسوي لك على شكل قحفيه، بنسوي لك على شكل سمبوسة، بنسوي اشكال مثل ما انت شايفته الحين هنا شفناه مجفف، وبنسوي طريقه حلوة يعني. مثل ما نشوف هذه اللي تقولين عنها اللي على شكل مثلث. اي لا سوينا على شكل قحفيه او سوينا لك اياها موجودة. ما شاء الله عليها اشكال، انا توني ادري ان فيها اشكال. اشكال سوينا لك على شكل قحفيه بيكون احسن، سوينا لك على شكل مهفه، وعشان خاطر نجففها نراوي الناس فعلا بنفس الطريقة راح نقدر نسوي نحط فيه خلطات وحشوات وياه. يعطيك العافية. الله يعافيك. وانا بعد مثل ما تشوف انه يعني المطعم كل ما له ويتطور، كل ما له ويكبر. نعم. ان شاء الله تاخذين فندق البدع كله وتعرفين بالعكس، يعني تخلين يعني القطريات اللي عندهم مشاريع في اي شيء. نعم. انه يعني مثلا يقدرون يتحمسون، يحبون هالشيء، يفتحون لهم يعني حتى لو شيء كان مبسط. يعني تشوفي هاي شيء بسيط، انت قبل نعم. كنت تحبين المطبخ. نعم. يعني اكلات متعودين عليها، يعني متعودينها من اجدادنا. الشخص اذا يحب مهنة، شخص اذا يحب مهنة حتى بروحه ابتكارات تجيله. ما تقولين والله انا سويت وتدربت، انا الاشياء ما تدربت قبل. صح، هاي يعني انا عشوائي يعني عمياني دخلت في هالمجال ولله الحمد. انا هوايتي الطبخ لكن والله ورا حلو الطبخ. اذا المرأة ما تعرف المطبخ ما تعرف ميلسها، ترى الميلس من جزء من المطبخ. الجيل وين؟ الميلس بدون مطبخ ما يصير. انت شنو تنصحين بنات هالجيل؟ تنصحيني انا شلون احب المطبخ؟ شلون تخليني انا احب المطبخ؟ لا، اذا عندك اراده قوية، اذا فعلا تقدرين، مثل ما نقول القناعة والارادة. اهم شيء عندك اراده، اهم شيء قبل القناعة. في اي شيء اصلا القناعة ما تفشلين. والارادة. ايوه، انا ما تفشلين، تقولين والله بسوي، ما تترددين. صح، راح يكون هذا ينجح ان شاء الله. صح لسانك. الحمد لله. يعطيك الف عافية، وان شاء الله من اعلى لاعلى ان شاء الله. اشوف ان شاء الله مطعم شاي الشموس يعني ماخذ فندق البدع والسوق واقف كله ان شاء الله. ان شاء الله يشرفني سوق واقف، لان انا جزء مني من اليسرى، انا يسراويه، انا كنت عايش من مواليد اليسرى، اجدادنا مدفونين في اليسرى الحمد لله. لكن الله يرحمهم حبي لسوق واقف اكثر من شيء. هذا سوق واقف يعني مكان تراثي بعد، تراثي، هذا شيء يميزني فيه، احسن مكان. فالناس الحمد لله الاقبال يجون من برا، يقول احنا جايين سامعين عنك، جايين على وصف ما شاء الله، يعني في بعد من برا، من برا الحمد لله. الحمد يقولون يعني اي اكله خليجية بس لذيذ وايد يعني. الحمد لله. الحمد لله. هاي شي بعد نعرف يعني الدول اللي برا. اي الحمد لله، جاوا ناس وايد، ناس يووني ولله الحمد يعني. هذا شيء اللي يشرفوني، هاي اهم شيء نجاحي، هذه اكبر نجاحي للناس اللي عرفوني يوم. يعطيك العافية حبيبتي، وان شاء الله من اعلى لاعلى. مشاهدينا، هاي كل اللي كان عندي من سوق واقف فندق البدع، مطعم شاي الشموس، ونرجع لكم الاستديو. شكرا حنان، وتحية ايضا لضيفتك الكريمة. وننوه مشاهدينا ان الاكل المعتدل الصحي بمكوناته الطازجه ويكون بعيد عن السعرات الحرارية، وهو اللي يعني راح يفيدنا ويكون اكثر صحة. وفي هذا السياق نشير الى ان وزير الصحة العامة سعادة السيد عبد الله بن خالد القحطاني كشف ان قانون الاغذية الجديد اللي يتم دراسته حاليا يتضمن وضع السعرات الحرارية كشيء الزامي في الانشطة الغذائية والمطاعم، لإفادة المستخدم بنوعية السعرات الحرارية اللي يتناولها. والحين مشاهدينا خلونا ناخذكم هذه الجولة السريعة إلى أخبار متفرقة من العالم، أخبار خفيفة نبداها من حديقة حيوان في سان دييغو في الولايات المتحدة الأمريكية. يتفاعلون الأطفال هناك مع الحركات البهلوانية اللي يقوم بها الدب القطبي في قفص زجاجي أمام المشاهدين مثل ما تشوفون أمامكم على الشاشة. ويستخدم علماء الأحياء هناك مثل الطوق إلكتروني يطوقون فيه رقبة الدب القطبي، وهو طبعا هذا الدب واحد من 3 دببة في حديقة حيوانات سان دييغو لقياس معدل الحركة والنشاط الخاص بالدب القطبي. طبعا من حديقة سان دييغو نروح إلى حديقة حيوان برلين اللي نجح فريق العاملين هناك في إنقاذ حياة قرد حديث الولادة رفضت أمه إطعامه والاهتمام به، بس القرد متشبث بالحياة بطريقة أنه تجاوب مع الوسائل اللي استخدمتها الحديقة لإطعامه وتجاوز مرحلة الخطر. ومن المقرر أن يستمر القرد في هذه المرحلة في حديقة الحيوانات في برلين لمدة 3 شهور ويشد عوده شوي، وبعدها ينتقل للعيش في أحد حدائق الحيوان في جنوب بريطانيا، يكمل يعني أيامه هناك. عندنا أيضا في كوريا الجنوبية ابتكر أحد أصحاب المقاهي فكرة جديدة وغير تقليدية لجذب الجمهور. ايش سوى؟ سمح صاحب المقهى بدخول مجموعة من الخرفان إلى المقهى تشارك الرواد أماكن الجلوس. يعني يتخيل الواحد شكله قاعد وحده اثنين من الخرفان. رغم غرابة هذه الفكرة إلا أنها نجحت إلى حد كبير في اجتذاب المزيد من الرواد اللي طابت لهم الفكرة، فصاروا يجيبون الحبوب للخرفان في المقهى وإطعامهم. وهذه يعني فكرة جدا يعني مستحدثة وجديدة. إذا مشاهدينا ما زلنا متواصلين معاكم في الصباح رباح، خلونا نطلع هذا الفاصل ومن بعده نكمل ما تبقى من فقراتنا.